السلام عليكم. هاد la vidéo ثاني على publicité اللي مديرينها الاخر، كيف يقولوا له، les faux décrets. Bon، اليوم واش لقيت؟ واش كاتبين؟ Droit, immigration, naturalisation. واحد كتب لهم: j'ai les décrets de naturalisation des Algériens, je publie leurs noms et prénoms de 1883 1940. بصح يحط لك الاسم تاعو واللقب، ما يحط لك الرقم تاع décret، ما يدير لك هذه ولا ما قال لك هاو voici la liste de ceux qui sont naturalisés français ou admis de citoyens français. ما نهضروش على la syntaxe اللي يستعملها، باين انسان ناقص خلاص في اللغة الفرنساويه. عندك واش كاين؟ هذه ما غلطش فيها، قال لك les décrets راهم بالصوارد. سما كي تخلصوا يفتش لك ويلقى لك ال décret، لازم تخلصوا في ال décret تاعو قداش؟ من 8 ملايين وروح زايد les frais de la recherche. قالك pour plus d'infos عيطوا لي في التليفون 07 74 54 77 08 او في ال fixe. هذا باين بيرو تاع les escrocs. قال لك liste رقم واحد تاع les Algériens naturalisés avec décret. Bon، لهنا واش كتب؟ ربيع بن محمد، ربيع بن محمد. On va voir ربيع بن محمد، ربيع، ربيع. Bon، ربيع هذا هاو درك. Bon، ربيع هذا اللي يحكي عليه هو c'est une escroquerie، ما اكزيستيش خلاص. هذا رابيا بن محمد بن حروز شاوش. كيفاش يديروا هاد الجماعة هادو باش يبلعطك؟ يجي لهنا. Bon، هاو كاين رابيا، كاين، بصح واش لقينا؟ كاين عمار. استنى ترى هكا باش نبينها مليح. Voilà، كاين ربيع عمار، وكاين هذا ميزانا Alger، كاين ربيع شارل من طليان، وكاين ربيع زين من اقبو. Numéro décret تاعو هاو موجود لهنا: 13 0 plutôt 85 48 30 13 07 30. Donc يا جماعه، ما شبعتوش نتوما من التبلعيط تاع الجماعة هادو؟ ولا غير نحير. ها يقول لك عندي la liste، يكذب عليكم، ما عنده la liste لا والو. هاد les listes هادو وين تلقاوهم؟ Journal officiel، lois, décrets. هادو les listes تاع الناس اللي فوتوا الجيش تاع فرنسا. Donc لازم ديروا الفرق. كي يقول لك واحد عندي décret، يعطي لك un décret وتلقى فيه الاسم تاع بن عمك، تاع باباك ولا تاع جدك، mais c'est pas valable. لازم يعطي لك ال décret مسجل فيه باللي عنده الجنسيه، موش يجيب لك décret يقول لك باللي كان عسكري في وقت فرنسا. هذيك c'est pas une preuve de nationalité. وش بيكم؟ Donc هذا واش دار؟ دار la liste تاع جماعة اللي عندهم الجنسيه، بصح لهنا ما لقيت حتى واحد تاع الاخر، كيف يقولوا له، كيما مثلا هذا بنتاتا جاكوب. Bien sûr موش راح يحطها لكم كامل des Algériens، لازم ساعة ساعة ويلوح فيها اسم تاع واحد اجنبي باش هكاك، كيما بنتاتا هذا، بل يعني لو كان مولاه يشوف عليه يلقاه. Bon، attendez voir بنتاتا، بنتاتا. درك نشوفو بنتاتا. لقينا واحد بنتاتا، لقينا واحد بنتاتا. Pardon، سمحولي. Bon، بنتاتا واش لقينا؟ لقينا بنتاتا كوين وهران، لقينا بنتاتا جيجنت، ولقينا بنتاتا ابراهام، ولقينا بنتاتا جودا. جودا ما نعرف كيف يقولوها بالعربية. هو لهنا بنتاتا يعقوب، يقول لك في وهران. وهران كتبها بالتي ورانت، باين باللي ماهيش حاجة يعني يهزها من ال journal ولا كتبها هو في يدو. Bon، remarquيت باللي هاد الاسامي هادو كل نص الكبير كل تاع بجاية. هاد الورقة هادي اللي راكم تشوفوا فيها، هادي يسموها c'est l'extrait des services. L'extrait des services كاين يعني قطعه تاع les écrivains publics يبقاو يتمسخروا بكم، يقول لك ارواح ندير لك بها la demande de nationalité. Engagé كذا كذا كذا. هاد l'extrait service تاع الجيش لو كان ما تلقاش فيه هنا مكتوب باللي admis à la citoyenneté française ولا تلقى déclaration recognitive وتكون مسجله في l'extrait service، الورقة تاعك n'est pas valable. مالا كي تروح عند l'écrivain public يقول لك عندك جدك عنده la nationalité française، plutôt كان ancien combattant، اروح ندير لك demande CNF، ويتمسخر بيك، راح يدير لك صور داك pour rien du tout. واش راح يزيد يقول لك؟ يقول لك ندير لك la demande ونفوتها انا وكذا وكذا. وعلى بالي هما بقدا يخدموا l'escroquerie تاعهم، يبداو من مليون وطلع. Alors il faut faire très très attention. هذه تاع la Légion d'honneur ما تقدرش تجيب بها ال CNF. ثاني هذه c'est une autre escroquerie اخرى. هاد journal officiel هذا على واش يحكي؟ يحكي على الناس اللي خدموا مع الجيش تاع فرنسا واللي شراو بيسريات واللي عندهم سكنات وكلش. Ça n'a rien à voir avec la nationalité française. Bon، هادي ديروها في ريسانكم une fois pour toutes. وراني درت لكم une vidéo البارح، قلت لكم يا جماعة بجايه، ها هذا يقول je cherche le décret de naturalisation française de mon grand-père. هاي باينه، يفتش على le décret. Le décret منين تجيبو؟ مستحيل باش هاد les escrocs هادو يقدروا يجيبوا لك un décret. Les décrets ما تلقاهمش en ligne، تلقى في السيديات قطعه اسامي، بصح هما مش كاملين. هما يستغلوا الفرصة تاع السيدي هذاك، يروح يجبد واحد تكون النقمة تاعو قريبه ليك، النقمة اللي تفتش عليها انت، تبعث له انت النقمه، يهز المعلومات تاع النقمة هذيك ويلصقهم في ال décret، في الورقة هذيك، ويقول لك روح راني جبت لك ال décret. راني فهمتكم، le décret، les décrets الاخر، les photocopies تاع les décrets، ce n'est pas valable. لكن كان قطع فيكم اللي تبلعتوا وشراو les décrets، ماذا بكم كما قلت لكم البارح تقدروا تتصلوا بيا، انا نعطي لكم الرسمي، est-ce que ال décret هذا اللي عندك صحيح ولا مش صحيح؟ خاطر مش في حالة وين يكون صحيح واش دير؟ هاو لازم تكتب la sous-direction de l'accès à la nationalité française باش يبعثوا لك وحده صحيحه بال cachet تاعهم. يا لو كان دير demande de certificat de nationalité française وتبعثوا لفرنسا وما تكونش عندك ورقة رسمية تاع فرنسا، ولا تكون ورقة رسمية يسيني فيها وكيل دولة تاع الجزائر، كي يعود un jugement ما يمدولكش، راح تطيش صوردك وتضيع وقتك في الباطل، تبقى دائما عايش في الحال. وهذوك les écrivains اللي يخدموا الخدمة هذه لهلا يتربحهم، هما اللي يخمجوا الحالة. و سمعت كي يقول لك اني لقيت لك ال décret، هذه هي الهضره. تروح انت تقول له عندي جدي ancien combattant منا، est-ce que فتش لي على ال décret؟ يومين ثلاثة يقول لك اعطي لي ال décret. على بالكم باللي تاع la sous-direction كي تعطي له الاسم ويكون عندك صاحبك في البلاصة الرسمية تاع فرنسا باش يفتش لك على ال décret، هم ساعات يقعدوا شهرين ثلاثة باش يجبدوه، اي فيها التعب. وتروح انت عند un écrivain public، برية معمره ب les fautes، يعني مش قادر باش يدير لك برية صحيحه بلا ما يدير les fautes d'orthographe. بعد يومين يعيط لك. واش يكون هذا؟ هذا ماكرون، هذا ال président de la République عيط la sous-direction قال لهم بعثوا لي ال décret تاع فلان. Attention، ها هاني لقيتو لهنا في هاد le site. من الناس هادو ما يحشموش، ها داروا liste هادو كل بلي على اساس. Donc هاد les listes هادو اللي كاينين، c'est des listes تاع les escrocs. هو ما يهموش، لهنا كاينه واحد 100 اسامي. 100 اسامي هادو كي تحفي واحد جبري، حنا نهضروا بالعربيه، كي تحفي واحد جبري، والجبري هذا كيكون مخلوع ويكونوا عنده بزاف من la famille تاعو اللي يفتشوا حتى هما على الجنسيه، بقدا يبيعها له. كان يبيعوها حتى ل 100 مليون. هو كي يصيد جبري في الشهر عنده بالفايده. Donc اللي جابها على برا ما عنده حتى garantie، واللي جابها من عند l'écrivain public، نعطي لكم انا عفسه منه جاي. كي يقول لكم واحد اني لقيت لك décret، واش تقول له؟ قول له خويا ال décret هذا ما نحتاجوش، انا عندي خويا يخدم commissaire principal في العاصمه، هو اللي محتاج هاد ال décret. درك نعطي له رقم الهاتف تاعك ويجيك يجيب لك صورتك واعطيه له. كي ديروا، لازم تكونوا حيليين، كي دير له العفسة هذه يخاف، يقول لك بب بب. نروح انا نبيع ورقة مزوره، ال commissaire بعد ساعة يفيق بيا يفلقني، donc ما يديرهاش. حتى نتوما il faut pas تخليو الحب تاع enfin tellement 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 تحبوا تروحوا للخارج، المخ تاعكم يتظلم. هذه هي. donc هذا كان واحد ال forum يقولوا له jetAide.com، هذا هو ال forum. ها هم حاطين كيما لالم محمد بن علي. لالم محمد بن علي هذا ما كانش، ما existeش. انا فتشنا عليه قبيلة في ها درت التفتيش لهنا، ها par nom de naturalisation لالم، ها نكتبوا لالم لالم، هاي فتشوا عليه. واش خرج لي؟ خرج لي لالم مان. donc هو كي قال لك هاد ال décret هذا، كي يقول لك لالم عنده واش يدير؟ يجيك لهنا لالم واش يدير؟ يمحي لك le ا والميم، ومن بعد يبدل لك التاريخ تاع الزيادة تاعو، يبدل لك المكان تاع الزيادة تاعو، ويبدل لك واش يبدل، هادو الكل يبدلهم لك ويخلي غير الاسم برك، ويحط لك فيها les naturalisations ولا les jugements وكلش، يدير لك عليها فوتوكوبي، يسكانيها ويقول لك تفضل هاك. شحال؟ 8 ملايين، 20، 40، 100، ça dépend. Donc سبحان الله. mais سمعت، mais je comprends pas يعني كيفاش يقدروا يكلحوكم هكا. كان درت 100 فيديو على les escroqueries هادو. مالا هاو السيد هذا، هاد l'escroc هذا واش دار لهم؟ قال لهم voilà، قال لهم ها واش قال لهم على الاخر، قال لهم liste كبيره، قال لك pour plus d'infos contactez-moi et merci. ها لهنا شوفوا لهنا واش حاطين بيرو، شوفوا اسمعوا مليح، bureau de conseiller juridique. اخسر كيفاش كتب bureau، BUE BUE ro de conseiller، هذا يعني شغل مستشار قانوني. قول له روح تملع على روحك، انت مليح حط روحك conseiller juridique، ما عندك حتى ديبلوم، انت باين باللي باش ما تستفاد بك البلاد، تروح تغرس البطاطا بالك ثم تنفع بلادنا، تلقى منفعه فيك انت. mais ها هادو كل ce sont des كيما يقول لك des parasites قاعدين يستغلوا في الفرص. دركا اي واحد اللي يجي يقول لك voilà je suis conseiller juridique، كلش conseiller juridique. باش تولي conseiller juridique في فرنسا لازم لك 5 سنين قرايه في الجامعه، و les fautes هادو تاع الاولاد الصغار ما كاش. ها.